لكل من يرى أنه تعب من الوصول إلى هدفه. انظر لمن بدأ حياته وعمره 40 عاما، وهاجر وعمره 53 عاما، وفتح مكة وعمره 61 عاما، وأنار كل الكون قبل الوداع. انظر لمن ولد يتيما وعاش صادقا أمينا، من كان أميا وعلم الأمة كل شيء. مرت على هجرته 1443 عاما، رحل عن الدنيا وما زال سيدها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا